عشاء اليوم من وين؟ من مطعم دبس رمان بالجميرة دبي. اعطينا بيتزايتين صغار نتناقش فيهم وبعدين بنشوف شو نتعشى. شو اسمها قلت لي؟ هي بريمافيرا. هون عندنا بيتزا الريفيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. من اول قضى بيت معي طعمة الجبنة. تعال ناكل ورق شجر. هلا عندنا بيتزا الجورميه. بسم الله. لا لا بدها لقمة ثانية. بتعرفوا ايش صار بدها؟ شطة اب صقر، مش هتقدر تغمض عينيك. صار بدها بقى ناكل تنتين تنتين لانه الوضع ما بقى يستحمل. تعالوا نجرب نحط لها شوية كاتشب. هلا اجى دور الباستا، خلينا نبلش لك بباستا الفشفشين لروز. هلا هي طيبة بس انا بحاول ما كتر معكرونه مشان الريجيم. هلا نختمها بال mac and cheese، خلينا نسمي لانه شكله الشيطان كان عم ياكل معي. بسم الله ولا خراب. هي اروع بزمان والله يا اسافي عليها تخلص هاي. هذا كان عشاء اليوم، عشاء خفيف نظيف، ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، لا تنسوا الصلاة على الحبيب.